حصريا جديد. صدق مني يا خويا ما واصلك صوت، وصدق خليتني وسافرت ويا الموت. عليك بخدرة خيتك خويا كاف سكوت، فك عينك خل احكي وياها، بس هاي امنيتي اتمناها. فك عينك خل احكي وياها، بس هاي امنيتي اتمناها. شلون مكتفه ومسبيه مر علي، ما تقدر تفل مقطعات ايدي. مبارك عاد بس حرك لرجلي. الله شلون اخ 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 لا ما نحبك ما عتبنا. شلون عم كتفه ومسبيه مر علي، ما تقدر تفكني مقطعاتي.